السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ كوثر المتنوع. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا واحد الشهده اللي كتجي زوينه وراقيه بشكل مختلف على المعتاد، واللي غادي نحتاجوا لها مكونات بسيطه. على بركه الله ندوزو للمقادير اللي عندنا فيها: ثلث كاس ديال الزيت النباتيه، نصف كاس الحليب المجفف، عندنا كمية ديال الماء تقريبا 3 الكؤوس او 2 كؤوس ونصف من الماء الدافئ، عندنا 3 المعالق ديال السنيده كبار، عندنا معلقه كبيره غير مملوءه من الخميره حبيبات، عندنا معلقه صغيره ديال الملح، عندنا شوكولاط اسود للتزيين، عندنا الزبده اللي اختاريت انا ندير مزيج ما بين الزبده من اصل حيواني والزبده الخاصه بالتوريق. الزبده غادي نحتاجها ان شاء الله للتوريق. عندنا 500 غرام من الدقيق الممتاز النوعيه جيده الخاص بالحلويات، ما يعادل 5 الكؤوس بالعبار ديال كاس العنبه. ندوزو ان شاء الله لطريقه التحضير. على بركه الله، في اناء او في قصريه او اللي تبغوا تعجنوا فيه غادي نديرو النواشف. عندنا معلقه كبيره غير مملوءه من خميره الخبز، عندنا 3 المعالق كبار ديال السنيده، وعندنا معلقه صغيره ديال الملح. نخلطوا النواشف مع بعض، نديروا الحليب المجفف حتى هو نصف كاس ما يعادل 3 المعالق كبار. تقدروا تعوضوا الحليب المجفف بالحليب السائل، يعني تقدروا ديروا الكميه ديال الماء ديروها حليب. غادي ندير واحد الحفيره اللي غنديروا فيها الزيت، وغادي نكمل العجن بالماء. الماء ما يكونش دافي، شويه شويه ما بين وبين، ماشي دافي بزاف ماشي بارد، حيت من بعد حاجتنا بالعجينه ترتاح لينا وما تخمرش لينا في المرحله الاولى. نحاولوا ما نجريوهاش ثاني بزاف وما نخليوهاش ثاني قاصحه، هي كتبغي تكون خفيفه شويه. نبقاو نزيدو الماء بشويه بشويه حتى نجمعوا الخليط. بعد ما تجمعات لي العجينه البنات، ها هي كتجي على هذا الشكل، كتكونش خفيفه بزاف باش ما تعذبناش في التوراق، وفي نفس الوقت ما تكونش قاصحه، تكون شويه شاده في راسها وفي نفس الوقت مرخوفه. الكميه ديال الماء اللي هزات ليا 500 غرام ديال الطحين، هزات ليا تقريبا 2 كيسان الا ربع من العبار كاس العنبه. صافي منه غير هاد شويه، هادو 2 كيسان اللي كانوا كالكاس عامر فيه 2 كيسان عبار كاس العنبه، شات ليا منه هاد شويه. غادي نحولها لسطح العامر. غادي نزيدو واحد شويه، غير واحد شويه، ما تاخذش لينا الدقيق بزاف بزاف، غير باش ترخف معانا في الدين. نتوما البنات خفيف، ماشي قاصحه وماشي خفيفه بزاف. دابا غادي نقسمها 4 ديال الكريات عفوا.
اللي غادي يكونوا في نفس الحجم تقريبا. غادي نكورهم على هذا الشكل. ندير هاد واحد بسيط ولا بلاطو غير باش يرتاحوا معنا واحد شويه، ما يخمروش، غير يرتاحوا واحد شويه. خصهم يجيونا تقريبا قد قد. الشهدة البنات بشكل جديد ما تاخدش معنا وقت كتير او لا مقادير كتيره او لا. بعد ما كورتهم كنديرهم واحد شويه بزيت نباتيه من الفوق. غادي نغطيهم بالفيلم اليمونتير ونخليهم يرتاحوا من 20 دقيقه حتى نص ساعه، على حسب، حتى 30 دقيقه، من 20 حتى 30 دقيقه على حسب الجو. غير يرتاحوا واحد شويه، ما حاجناش بهم يخمروا، غير يرتاحوا فقط. انا نخليهم البنات يرتاحوا ونعاود نرجع معكم ان شاء الله باش نورقوا العجينه. بعد ما ارتاحت ليا العجينه دابا غادي ندوزو ان شاء الله باش نطلقوها. هي ارتاحت مزيان، خدات منا تقريبا 20 دقيقه حيت الجو شويه مازال دافي. ما نخليوهاش حتى تطلق بزاف بزاف باش ما تعذبناش في التوراق او تقطع معنا، حيت شويه العجينه تكون فيها الخميره تكون شويه صعيبه في التوراق، ماشي بحال العجينه اللي تكون ديال المسمانه ولا ما فيهاش الخميره. غنستعملوا بشويه ديال الزيت نباتيه. ضروري ما تطلقوها مزيان حتى تورق. ونطلقوها على هذا الشكل حتى تورق لينا كلها. ضروري ما خصها تورق مزيان. هذه الشهده كتجي على شكل كرواسون اولا المهم شكل جديد وزوين. ما كتاخذش بزاف ديال الوقت، خاصة الا كان الجو شويه دافي متاخذش الوقت معنا بزاف. ضروري ما نورقوها مزيان حيت التورق هو اللي تيساعدنا انها تجي فيها في داك الفيطاج، في داك التوريق من الوسط من بعد ملي كطيب. نبقاو نورقوها حتى تيبان لينا السطح ديال العمل. بعد ما طلقتها غادي ندير ليها شويه ديال الزبده تكون بحراره المطبخ، تقريبا غندير واحد المعلقه كبيره كل واحده. نتوما تقدروا ديروا يعني ديروا الزبده من اصل حيواني فيها كلها، ولا ديروا نص كيما درت انا، نص خاص بالتوريق ونص من اصل حيواني. نحاول نوزعوها عليها كلها حتى في الجناب، نزيدو نطلقوا البلاصه اللي بان فينا شويه باقا
غليظه نزيدو نورقوها. قد ما تورقات قد ما كتجي زوينه، كتجي خفيفه وكتجي مزيانه. نوزعها كلها بشكل متساوي. تقريبا كنديروا لها نفس الخدمه، ماشي نفس الخدمه ولكن تقريبا اني كنصاوبوا العجين المورق. مازال ان شاء الله غادي نخدموا معاكم ضروري نحتاجوه. دابا غادي ندي هاد الشنك هنا بحال الشكل ديال المسمن العادي، مسمن مربع بهاد الشكل هنا. نجيب هاد النص هنا وهاد النص هنا. انا نكمل بنفس الطريقه الكوريات اللي بقاو ليا كلهم 3 ديالهم ونعاود نرجع معكم. بعد ما شكلت الكرات كلهم اللي عندي، يعني مشيت بنفس الطريقه نديرو معلقه كبيره ديال الزبده وكنربعو المسمنه ديالنا على هذا الشكل. بعد ما شكلت العجينه خليتها ارتاحت واحد 10 دقائق غير باش تطلق معانا وما تعذبناش يعني وتقطع معانا في ملي نبغيو نسرحوها المره ثانيه. غادي نسرحها ان شاء الله، غادي نسرحها ونقسمها على 4 وغادي نديرها في المول. هاد المول اللي عندي فيه هنا عندي 30 على 20، يعني الطول ديالو 30 والعرض ديالو 20. تقدروا نتوما ديروها في المول اللي بغيتو، مول دائري اولا هاد المول اولا مربع اللي عندنا نقضيو به. نستعين بواحد شويه ديال الزيت غير باش نسرحوها غير واحد شويه. كتسرح بشكل سهوله، غير خليوها تطلق واحد شويه وما تخافوش منها. نسرحوها بشكل متساوي. بعد ما سرحتها غادي نقطعها على 4 ديال القطع متساويه. غادي ناخذ الشكلاط. انا استعملت هنا شكلاط، يعني شكلاط كالا اللي خدمت به. ومن الاحسن انكم ديروا شكلاط اللي خاص بالكرواسون وما تيذوبش، عفوا ما تيقصحش واخا يدخل للفران ما تيجمدش، واللي كان عندنا نقضيو به. بعد ما درت الشكلاط غادي
نجمعها بحال هكا، نجمع لها الطرف ديالها، نجمعها بحال هكا، ميبقاش يبان لينا داك الشكلاط. صافي على هذا الشكل هذا نكوروها ونديرها في المول. نكمل بنفس الطريقه المربعات كلهم، نتوما كنجمعوها بحال هكا حتى مكيبقاش يبان لينا داك الشكلاط اللي حطينا. نحاولوا ما امكن اننا نسدوها باش ما يخرجش لينا الشكلاط من تحت ولا تلصق معانا في المول. المول ديجا دهنتو بالزبده ورشيتو شويه ديال الدقيق غير تفاديا باش ما تلصقش وصافي. ونجمعو على هذا الشكل هذا. صافي نحطو وحده وحده كما كتشوف، نجمعو بحال هكا، كنجمعو الطريفات هكا من الجناب ونعاودو نجمعو هاد الجناب الاخرين عاوتاني. كتجي ساهله البنات، اي واحد يقدر يديرها ويقدر يجربها من اول تجربه تنجح معاه. صافي انا غنستمر على هذا الشكل ونرجع معكم ان شاء الله ملي نكمل التكويرات كلها.
انا كملت البنات بنفس الطريقه اللي بديت بها، يعني كنسرح المربع ديالي وكنقسمه على 4 ديال الاجزاء، كل جزء كندير فيه 2 طريفات ديال الشكلاط حتى ساليت الكويرات ديالي كلهم بنفس الشكل. بعد ما شكلت الكريات كلهم اللي عندي هما جاوني هنا، جاوني 15 كريه، وهذا الشكل وحيده نقدروا نديروها في سميتو، نقدروا نديروها في شي حاجه اللي كتدخل الفران وطيب فيه حتى هي. من قبل ما نخليوها تخمر غادي نقطعوها من الفوق واحد شويه على هذا الشكل، يعني كناخذوا المقص بالطول وكنقطعوها على هذا الشكل، وحده هكا وحده هكا، باش ملي كتخمر كتجي بحال الوريضه وكتعطينا واحد المنظر زوين وواحد الشكل جديد. هذا هو الشكل البنات اللي قلت لكم، يعني كنقطعو بحال هكا غير واحد شويه من الفوق، كنديرو بحال الشكل ديال علامه الزائد. هذا الشكل البنات تيجي زوين وتيجي راقي في الحطه ديالو بهذا الشكل. غادي نخليوها تخمر تقريبا واحد 30 حتى ل 35 دقيقه. انا نقول لكم بالضبط شحال خدات معايا في الخميره. نخليها البنات حتى تخمر ونعاود نرجع معكم ان شاء الله باش تشوفوا اش غادي ندهنوها، وعاد غندخلوها ان شاء الله الفران. بعد ما خمرت لينا العجينه البنات، ضاعف الحجم ديالها، كتنفخ تبارك الله يضاعف الحجم ديالها. انا خديت واحد صفر بيضه اللي خلطته مع شويه ديال الحليب وقطرات ديال الخل باش غير يحيد لينا داك الجهد ديال يعني ديال البيض، وغادي نبدا ندهن على هذا الشكل. هذا هو الخليط، ندهن غير الاطراف ما نوصلش للوسط. علاش؟ باش هذاك التوريق ما يضيعش لينا. الا درنا ليه الا درناه دوزناه بصفر البيض كيتسدوا لينا هذوك الوريقات وما كيجيوناش محلولين. ولهذا غنكتفي انني ندهن غير الوسط، عفوا غير الجناب الوريقات، والوسط ما ندهنوش، غير شويه وصافي، ماشي بزاف، باش يبقى لينا هذاك التوريق. نستمر على هذه الطريقه، حاولوا ما نقيسوش هاد تنساليهم كلهم الثنيات. هذا هو الخليط المعتمد عندي البنات، لا بالنسبه للشهده ولا كرواسه ولا القريشلات. هذا هو الخليط المعتمد عندي، تيعجبني في اللون ديال اللي تجي عليه، اللي كيجي محمر به. هذا هو المعتمد عندي، سواء الكرواسه ولا القريشلات ولا هكا بشوصون مالحين. هذه هي الطريقه المعتمده عندي. غادي نستمر بالدهن حتى نسالي كل الكويرات كلهم ديالي، غادي ندخلو ان شاء الله الفرن. انا ندخلو الفرن كهربائي، تقدروا تدخلوا الفرن غازي بحال نفس النتيجه. اذا دخلناه الفرن الكهربائي غنسخنوه على 180 درجه وندخلوه يطيب، نشعلوا عليه غير لتحت حتى يطيب ويتحمر لينا مزيان، ومن بعد عاد نشعلوا الفوق. ولا كانت المروحه كان احسن. غادي نخليوها حتى المرحله الاخرى عاد باش نشعلوا، عاد باش نخدموا المروحه تجي فيه واحد التحميره مقاده وزوينه. بالنسبه للفرن غازي دخلوه ماشي منقوص بزاف، تقريبا بحال الشكل ديال الكيك، كيطيب على عافيه متوسطه. انا نحاول ندهن الجنيبات وكلشي باش تجينا الشهاده ديالنا محمره. في هذه الاثناء انا الفران كيسخن عندي، غنخليه حتى يسخن مزيان وغادي ندخلها. بعد ما طيب البنات ندخلها الفران بعد ما طيب ونتلاقى معكم ان شاء الله.
تقدروا البنات ديروهم هكا بشكل فردي في هاد لي مول ديال الميني طارتوليت. تقدروا ديروهم. انا شربت ليا وحيده من العجين، شربت ليا وحيده على المول درت فيه 15 حبه، وشربت ليا وحيده درتها في هاد المول ديال الميني طارت. كاقتراح الا بغيتو هكا ديروهم بشكل فردي يجيو زوينين. انا درتها في هادي. بعد ما طابت الشهدة البنات وخرجتها من الفران، هي تحمرات وجات على هذا الشكل. دهنتها بواحد شويه ديال الكراميل اللي سخنته، وزوقتها بشويه ديال الكاوكاو كونكاصي. تقدروا نتوما تزينوها باللي بغيتو، يعني ديروا كونفيتور اولا ديروا ناباج اولا اللي متوفر. راه جات زوينه، جات خفيفه وجات طايبه، وداك الشكلاط حتى هو دايب فوق منها. نتمنى انها تعجبكم. غادي نقطع معكم وحيده باش تشوفوا كيفاش كتجي من الوسط. وحتى هذيك البنات اللي طيبت في المول الفردي، هانتوما كيفاش كتجي رائعه، محمره وزوينه، كيجي فيها داك التوريق من الفوق. الا عجبتكم الوصفه البنات نتمنى انكم تشتركوا. شكرا للناس اللي اشتركوا في القناه، فعلوا الجرس. غنقسم معكم دابا وحيده باش تشوفوا كيفاش كتجي من الوسط. هانتوما البنات كتجي زوينه، كتجي خفيفه، كتجي رائعه. نتمنى انكم تجربوها. ما تبخلوش عليا باللايك البنات الى عجبكم الفيديو. والى الملتقى ان شاء الله، والى فيديو قادم ان شاء الله.